وللصبح تاج على راس. شبل وين شبل تاج على راس. تعطوني مجال ولا بس تعطيني مجال، تعطيني مجال. والما يعجبه يشيل هو وغرامه، هو وغرامه، هو وغرامه. بالقهوة ما شبعان، بالقهوة ما شبعان، بس رجفة لي، بس رجفة لي. خلي القهوة وشوره عسبالة ما اريد، عسبالة ما اريد، عسبالة ما اريد. النشر والبث الشبكي. طير انت وانا القاه، طير انت وانا القاه، لابد تحط يوم، لابد تحط يوم. لو تتعب الجنحان، لو ينقرك حوم، لو ينقرك حوم، لو ينقرك حوم. هذا لعيون عباسكه ويانا عباس العرجي ابو جندل الشبلاوي على الراس. انت والقصاصيب تاجوا على الراس، على راس. اي هاي بسمال شبل، اعطينا مجال شوي، مو جاي يسولف؟ نزلوا عن الستيج يا ولد. النشر والبث الشبكية. هاي بسمال شبل الاعلام، حبيبي ذولا وياي، حبيبي ذولا وياي، ربع ذولا وياي. هاي من العريس لعيون الشبل وعز الشبل، يعني الشبل لعيون الاكاديمية، يعني نفر الشلبية ورجال الشلبية. سيد حسون يعني مهند عدي الشبلاوي، عدي الشبلاوي. بعد الحيال شبل وما حيال شبل تاجوا على الراس، على راسي. والنعم والنعم والنعم. سيد حسون وعلى الراس، على ابو شوارب، على التميم وابو حسين. هناك اعطيني مجال شوية، يعني تحسين الشبلاوي، انت والشبل تاج على راس، والعيون باقر التميمي تاج على راس، على راس. ابو النشر والبث الشبكي عباس الموسوي. عيون علاوي التميمي الغالي، من على التميمي، من بني تميم. لا الشبل، لا الشبل، للحضور جميعا على الراس من على التميمي. موفق يا سجاد يا شبلاوي يا علم، من علاوي التميمي. مردودة من امير الشبلي، عدي الشبلاوي، لابو حسين، بعد ابو حسين. الحياك والما حياك خاتم، بس خلنا نشوف من عمي ابو عباس التميمي، عباس التميمي، باقر التميمي. مردودة من باقر التميمي لعيون ابو عباس التميمي. خطارك والنعم منك ومن خطارك شلع. قلع على الراس. آل شبل وعزكم وخطاركم تاج وعلى الراس. ايه هاي مردودين، هاي مردودين. اس عدي الشبلاوي. انا الشبلاوي من ابو سلوان لعيون الشبلاوي. سيد حسون الغالي، حج قصي الغالي العلم. يقول قصي التاجر ومطلوب على السيد عمي والبث قصاوي الشبلاوي. عباس او شبلاوي، او شبلاوي. يلا بجد اسمع لعيون عدي الشبلاوي، مهند الجناحي، سيد حسون الغرابي، جميل الخيقاني. احلى الشبل وعز الشبل وللموت الشبل. انتو خطاركم. انا الشبلاوي. اها انا الشبلاوي والنعم. انا الشبلاوي. اها انا الشبلاوي. اسمع تحية لعيون العلم وابن العلم سجاد العريس الغالي، ابو امير الشبلاوي، ابو قصي الشبلاوي، مشتاق الشبلاوي. انا الشبلاوي. اها وجاي لكم ناوي. اها انا الشبلاوي. اها وجاي لكم ناوي. اها جاي لكم ناوي اليوم الدنيا حرقها. جاي لكم ناوي اليوم الدنيا حرقها. جاي لكم ناوي. يلا وين ما شبل يعني الوقفة وزلم الوقفة ابوي. هلا هلا هالشبل. للعريس عدي العلم وابن العلم الشبلاوي، قصي الشبلاوي العلم. نفر وهالنفر تاج على الراس. انت والشبل تاج على الراس. حص نص عيون الشبل على الراس. سعمو عدي واقف دذبهن دذبهن لعيون عدي الشبلاوي، محمد الشبلاوي. يلا عدي ياسر. احلى خوه وصداقه مهند الجنابي، النشر سيد حسون، والبث الشبكية، جميل الخيقاني. يلا لعيون نفر وهالنفر شلع قلع الراس. حج قائد قصي الشبلاوي، الشبل الاعلام شلع قلع الراس. حج ياسر وعلى الراس من الصبح على راس الشبل والشبل. شبلاوي مدرسة وكل الحكي فيها. هاي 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 هاي. شبلاوي مدرسة وكل الحكي بيها. لك بيها، لك بيها. كسر هو وعمام الها. لك بيها. هاي تحية. مراوس موجود مراوس. اي وصلت. بس بساعة شوية. اي والله مروتك. اي بلا وكذا برضه. لعيون حج ياسر. من امير الشبل حج ياسر ويدلل تاجه على الراس. على الاصل وعلى الراس. عود قلت لك بسرعة. يلا. على الاصل وعلى الراس. شبلاوي مدرسة وكل الحكي بيها. لك بيها، لك بيها. كسر هو عمام ما درس بيها. لك بيها، لك بيها. من العريس سجاد الشبلاوي. سريح. ايه ايه جديد، ايه جديد. كسر هو عمام ما درس بيها. لك بيها، لك بيها. كلمة انفراض وضق ما حاجيها. ما حاجيها، ما حاجيها. كلمة انفراض وضق ما حاجيها. ما حاجيها، ما حاجيها. عيد وجاب العباس للشبلاوي. عيد وجاب العباس للشبلاوي. عيد وجاب العباس للشبلاوي. عيد وجاب العباس. يلا شبل وشبل، شبل وشبل. بس لعيون الشبل. مهند الجناب وكل الجنابات شلع الراس. النشر سيد حسون الغرابي، عباس جميل الخيقاني، عدي الشبلاوي وقصي الشبلاوي واحلى الشبل شلع. اقول لك شو قصي كسي ما كنت دام تنسى. اوقف عدي. سيد حسون مطلوب على السيج، وقصي الشبلاوي تحرك مطلوب على السيج. ياسر الشبلاوي على الراس. اوقف عدي مطلوب على السيج. ارجع ارجع عدي. لعيون بيت القصاصيف، بيت القصاصيف تفاقة زلم الناصرية والنعم. بيت القصاصيف فلت فلت تاج على الراس. عدي ارجع على السيد. على راس انت والقصاصيف. انتوا القصاص تاج على الراس حبيبي، فدوى روح لك. يلا هاي من قصي ياسر الشبلاوي، علي الاصيل، حيدر الشبلاوي. نفر وهالنفر شلع قلع الراس. اخوتك العزاز مهند سيد حسون جميل خيقاني، وللصبح مردودة. ابو الديش مطلوب على ال stage. ابو الديش يقول طالب الجميع على ال stage عمي، على راسي والنعم. يلا هذا جاك، اسمع هاي العيون الغالي، هاي من الغالي والعلم وابن العلم ابو سلوى لعيون العلم عدي الشبلاوي. او قصي الحجي، وينك يا حجي؟ يا حجي قصي الحجي معزين، قصي الحجي ابوي بعد الحجي. لعيون عدي النفس تاج وعلى الراس، على راس ابو سلوى العلم. يلا اسمع اسمع اسمع، هاي من درودة آل بدير. شوف لو خلف ثلاثة. سين البديري، سين البديري، انور السماج، النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. شوف لو خلف ثلاثة. حب واحترام وتقدير للغالي والمعدل وتاج الراس اكرم صبار، علاوي الصايغ، علي باسم تاج على الراس. اهلا من علي التميمي لاكرم صبار الغالي على الراس. شوف لو قوم حراسي. هاي من العريس، اسمع بس هاي من العريس. اسندونا على ال stage هاي الطق، هاي من العريس باسم ال شبل، ال شبل فارس التميمي ومطلوب على ال stage. رجعت من فارس التميمي تميم ابن اخته سجاد، بعد ابن اخته سجاد من علي التميمي، ورجعت بني تميم الاعلام تاج على الراس، ورجعت بعد وترجع. ومن علي التميمي الاكرم صبار وخطاره الشبل سجود العريس العلم حمود الغالي قصي الشبلاوي. عم طالبينك على ال stage يا قصي. قصي الشبلاوي ما يجي على راسي لو. يلا عدي الشبلاوي العلم مهند الجناحي سيد حسون عم مطلوب على ال stage مروتك جميل الخيقاني. احلى الشبل الاعلام تاج على راس للصبح، وبعدها الشبل على راسي والنعم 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 والنعم. حج قصي العلم وابن العلم باسم فارس التميمي تاج على الراس بن تميم خوال العريس فارس التميمي تميم، وللصبح عز تميم من عدي، من عدي الشبلاوي لعيون تميم وعز تميم، وللصبح على راسي تميمي. او يا برنا والشبلاوي تطق بي الغيم، يا برنا والشبلاوي تطق بي الغيم، يا برنا والشبلاوي. يلا عم قصي شبلاوي اسمع من فارس التميمي. يلا ابو الديش احلى واجمل خوال يقول. هاي من فارس التميمي لعيون الشبل، بعد الشبل واحلى الشبل. شبلاوي مدرسه وكل قصي الشبلاوي بعد الشبلاوي ومردوده على راسي سجاد الشبلاوي ابو احمد البغدادي، احلى ابو احمد البغدادي القريشي بعد القريشي على راس خوه وصداقه تاج على راس تميم مال شبل وخطاركم شلع قلع على راس مردودة نوبه عسكر على راس على راسي. شباب استريحوا، شباب استريحوا، بس استريح ما اشوفه هوسه صارت تشبع اغاني سجاد تشبع والله روح. يلا شبلاوي مدرسه وكل الحكي بيها كسر هو عمام ما درس بيها كلمتهم فراضه وطقم حاكي هذوله شبلاوي والنعيم، شبلاوي والنعيم، شبلاوي والنعيم. يلا المعزوفه الاصلية العيون شبل وشبل وجه عدي الشبلاوي العلم احلى شبل على الراس، بعد الشبل على الراس. الخقاني. حج قصي العنان، حج قائد عراس، عدي الشبل اول شبل شلع قلع عراس، كل الضيوف عراس، عشان البليحه عراس، على راسي والنعم. اسمع، ولو دقيت الغارة نوصل للعماره، لو دقيت الغارة.